بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكنا قد شرحنا في المجلس الثالث بطاقات الائتمان، وبينا أنها نوعان: نوع مغطى ونوع غير مغطى، وذكرنا المغطى وذكرنا غير المغطى. لكن لما كانت البطاقات الائتمانية أيها الإخوة قد يكون ربحها أكثر من بيع المرابحة للآمر بالشراء، فإن بيع المرابحة للآمر بالشراء التنافس فيها ظاهر لدى العملاء. فإذا جاء عميل يريد أن يتمول سيارة مثلا، فيجد أن البنك أعلن أن ربحه 3 أو 4%، والثاني 2 و3%، فيستطيع أن يميز بينهما، أليس كذلك؟ لكن البنوك هذه أوجدت، البنوك العربية أوجدت طريقة في الاسترباح من بطاقات الائتمان أعلى من أرباح البنوك الربوية العالمية. وهذا مع الأسف الشديد إن دل على شيء فإنما يدل على جشع كثير من البنوك. وأنا سوف أذكر لكم صورا من هذا. لما كانت البطاقات الائتمانية نوع يقوم باستقراض العميل من قبل البنوك، حاولت البنوك أن توجد صيغ لأجل الاسترباح على العملاء. وهذه الصيغ يعني أول من أوجدها أحد البنوك السعودية عام 2002، وقالوا إن هذا حدث تاريخي. وهذه الطريقة جمعت شرا كثيرا وظلما عظيما، ويسمونه تيسير، والله أنه ليس بيسير. وهذه البطاقة طريقتها أن البنك يعطي بطاقة غير مغطاة ائتمانية للعميل، ويقول له: لك الحق أن تقوم بسحب مبلغ قرض من عندي ب40,000 ريال، على أنه إذا لم يقم العميل بتسديد الدين الذي عليه لهذا البنك خلال 45 يوما، فإن البنك يقوم بعملية بيعه سلعة بأعلى من ثمنها حالا، ثم بعد ذلك يقوم بتقسيطها عليه. يعني البنك يعطي العميل بطاقة ائتمانية ويأخذ عليه ربح ابتداء، وهو بطاقة إصدار البطاقة يأخذ عليه 450 ريال مثلا. الآن ربع عليه بطاقة غير مغطاة محرمة وغير محرم، بناء على ما ذكرناه أن المقرض إذا أخذ أكثر من النفقات الفعلية من المقترض فإن ذلك يعد من باب لا يحل سلف وبيع، أليس كذلك؟ هذا ظلم، هذا من الظلمات. الثاني أن البنك يخول العميل بسحب 40,000 أو 30,000 على حسب قوة العميل الائتمانية. فإذا سحب العميل هذا المبلغ الذي وضعه له البنك، سحب 40,000، يقول له: لك الخيار أن تسدد خلال كم؟ 45 يوم. هذا 45 يوم يقول ليس عليها أي فوائد، حقيقتها فوائدها هي عند إصدار البطاقة، هو أخذها ابتداء. فإذا قام العميل وسدد 40,000 خلال 45 يوم ما يؤخذ عليه فائدة. لكن الغالب أن العملاء لا يأتون إلا وهم غير قادرين على السداد،
طيب، بعد 45 يوما يأتي العميل ولم يستطع أن يسدد، ماذا يصنع البنك؟ البنك يربع على العميل 16%، وأحيانا أكثر من ذلك. لو أراد العميل أن يأخذ تمويل ب40,000 عن طريق المرابحة، كم ربحه؟ 3 4 5. طيب ماذا يصنع؟ يقوم البنك بشراء سلعة من السواق العالمية بقيمة 30,000 ريال مثلا، أو بقيمة 35,000 ريال مثلا، ثم يبيعها على العميل حالة بكم؟ ب40,000 الذي في ذمة العميل. يقول ب40,000، أو يقوم ببيعها عليه ب45,000، عفوا ب45,000. الآن هو اشترى السلعة بكم؟ شراها ب35، ب33، 37، ثم يبيعها على العميل بكم؟ ب45,000. ثم العميل ما يريدها، يقول أنا وكلني في بيعها، يبيعها على العميل، ثم يحصل على المبلغ الذي هي في ذمة، اللي أصل المبلغ كم؟ 40، صارت قيمة 40، يبقى كم؟ 5,000 ربح. البنك يقسط على العميل الذي ثبت في ذمته، كم يقسط؟ 45,000 ريال. 45,000 أو 50,000 ربحها 16%، وهذه يسميها العلماء قلب الدين على المعسر. يقول ابن تيمية: وكل زيادة يقوم بها الدائن على المعسر، سواء كان ذلك إما أن تقضي وإما أن تربي، أو ببيع سلعة على العميل ليؤجلها عليه، أو أي شيء ليزيد فيما ثبت في ذمة المعسر، فإن هذا يعد من قلب الدين الذي أجمع العلماء على تحريمه. رأيتم هذه الطريقة؟ هذه يسمونها تيسير. جاء بنك آخر لما رأى هذا البنك التيسير يربح، قال أنا عندي طريقة مثلها، بس إنه مو بتيسير، المبارك. فجاءت بطاقة المبارك بهذه الطريقة. فما هي الطريقة؟ الطريقة أن يعطونك بطاقة ب45 ريال إصدارها. ربحوا ولا ما ربحوا؟ ربحوا. ويقول لك الحق أن تبيع، أن تستفيد منها خلال 45 يوم بمبلغ حد ائتماني ب40,000 أو 30,000 أو 50,000 على حسب العميل. ثم بعد ذلك إذا جاء 45,000، إذا جاء 45 يوم، يقول البنك للعميل: أعطني مبلغي، ما استطعت عندي سلعة أبيعها عليك بنفس السعر الذي في ذمتك، ثم أقوم بتقسيطها أو بزيادة على السعر، ثم أقوم بتقسيطها. فالبنك يربح كام؟ هو شراها ب35 وباعها على العميل بكام؟ ب45، ثم استفاد. أو يبيعها على العميل ب40، ما زاد، وهذه من الغش على العميل. أو يقوم بشرائه ب30 ويبيعها على العميل بنفس الدين الذي أخذه ب40. وكل هذا يعد محرما ومن قلب الدين. ولهذا كثرت البطاقات التي يقوم بها البنوك التقليدية التي لديهم نوافذ إسلامية بهذا، وهذا لا شك أنه محرم ولا يجوز. جاء بنك آخر وسوى طريقة ثانية. ما هي؟ الأول تيسير والثاني بطاقة إيش قلت لكم؟ لا، بطاقة الخير. جاء بطاقة المبارك وسوى الطريقة ثالثة. قالت: ما هي؟ قالت: أنا ما عندي سلعة، ما سلعة، أنا أعطيك بطاقة
بمبلغ 20 إلى 30 ألف، وإصدارها 450 ريال، وكل عملية سحب تسحب بها أو تقوم بشرائها آخذ منك 45 ريال. ما هي 45؟ يقول خدمات. لا شك أن هذا ربح، وهذا أيضا محرم ولا يجوز. هذه مع الأسف الشديد موجودة في كثير من تعاملات الناس اليوم، وبعضهم لا يدري، لأنه عندما يقول له البنك السلعة هذه يبيعها عليك بنفس الذي في ذمتك 40، يظن أنها 40، والواقع أنها اشتراها البنك ب30 وباعها على من ب40، وصار النسبة 10,000 ريال ربح. طيب نعم، ما اسمع. لا، بطاقة تخفيض مي بائتمانية، هذه غير داخله، مي من البطاقات الائتمانية. هذه اسمها بطاقة لأنه وضع لها بطاقة تخفيض، لكنها مي داخلة في بطاقة الائتمانية. طيب نشرع اليوم بالتأمين. التأمين عقد يتم بمقتضاه، عقد يتم بمقتضاه تعهد طرف هو المؤمن بالالتزام بإعطاء طرف آخر هو المؤمن مبالغ نقدية لقاء ما يقع عليه من حوادث ومخاطر، على أن يلتزم المؤمن بدفع مبلغ سنوي اسمه قسط التأمين. هذا هو التأمين التجاري. إذن هو نظام تعاقدي يتم بمقتضاه التزام طرف هو المؤمن، هي شركة التأمين، بأن تدفع للمؤمن مبالغ نقدية جراء وقوعه في مخاطر أو حوادث أو براكين أو غير ذلك على حسب الاتفاق، مقابل أن يدفع المؤمن قسطا من المال يسمى قسط التأمين لمدة كل سنة. ومسألة التأمين وأول ظهوره متى وجد في خلاف عند العلماء، ولكن هذا لا يعنينا، لكن الذي يظهر والله أعلم أنه أول ما وجد كظاهرة في القرن 14 في إيطاليا، لكن عام 900 في الدولة العثمانية كان موجودا، ولهذا أشار إليه من الحنفية ابن عابدين الحنفي، وكان يسمى السوكرة. السوكرة التأمين له أنواع، إما تأمين على الحياة، والمقصود على الحياة ليس المقصود أنك ما تموت، المقصود أنك إذا مت فنعطي أتباعك وورثتك، وليس هو التأمين على الحياة بمعنى أننا نؤمن أنك لا تموت، لا ليس هذا المقصود. وكذلك التأمين الصحي الذي يكون التعهد بناء على وقوع أضرار وأمراض جسدية وعضوية. وهناك تأمين اسمه من حيث أنواعه تأمين تجاري وتأمين تكافلي. والتأمين التجاري نوعان، تجاري بحت خالص أو تعاوني مثل ما يوجد عندنا في النظام السعودي.
النظام التجاري نوعان: تجاري بحت بمعنى أن المؤسسة المالية أو شركة التأمين تأخذ بوليص التأمين لها كاملا ولا تعيد شيئا من المال للمؤمن. والقسم الثاني تعيد 10%، وهذا هو النظام السعودي وهو يسمونه التعاوني، لكن التعاون ليس هو المباح، وإنما المباح والقسم الثاني التأمين التكافلي. التأمين التكافلي. طيب، ما حكم التأمين؟ التأمين من أول ما نشأ وظهر عند الفقهاء فإنهم يحرمون التأمين التجاري لما يحصل فيه من غرر فاحش. والأصل في الغرر إذا كان كثيرا ما حكمه؟ الحرمة بإجماع العلماء. لكن مشكلة التجار أحيانا أو بعض المؤسسات الحكومية قد تضطر إلى هذا التأمين، إما لأجل تعاملاتها الخارجية مما يضطرها إلى إيجاد تأمين بإرغام المتعاقد الأجنبي، وإما بسبب وجود المخاطر الموجودة على الساحة، سواء كانت مخاطر بحرية أو مخاطر جوية أو مخاطر قرصنة وغير ذلك. وربما يكون بسبب إهمال لبعض شركات النقل. فلأجل هذا وعدم مراقبة الله فيما يعملون اضطرت كثير من الشركات لإيجاد تأمين. فكل أنا أجزم أن عرض على هيئة كبار العلماء، وأجزم أن نصفكم قبل أن يولد وأفتوا بتحريمه عام 1399 تقريبا، وعرض في مجامع كثيرة، وكل ما عرض يقال بالتحريم. ثم جاء الشيخ مصطفى الزرقاء فقال بحرمته بإباحته، ثم جاءت بعض المنظمات الحكومية قالوا الحمد لله الذي تفتقت أذهان فقهاء الإسلام بالقول بجوازه، يعني ما زال الموضوع يحتاج إلى بحث حتى يقال بجوازه، وإذا لم يقل بجوازه فالمسألة ما زالت إلى مزيد بحث. وهذه هي المشكلة. أولا يجب أن نعلم أن أكثر الذين يتحدثون عن ضرورة التأمين التجاري نحن نقول لهم نحن نضع أيدينا على أيديكم ونقول أنه ضرورة وجود التأمين، لكن من قال أن هذه الضرورة لا تنتهي ولا تنفك ولا تنقضي إلا بالتأمين التجاري؟ الآن ذكرنا نحن لكم أهمية وجود تأمين، صح؟ لكن من قال أن هذه الضرورة لا تنفك ولا تزول ولا تغيب إلا بوجود التأمين التجاري؟ هذه هي المغالطة. أكثر الناس حينما يتحدثون عن التأمين التجاري يتحدثون عن ضرورة وجود التأمين، أصل التأمين، ونحن نؤمن بهذا. لكن من قال أن التأمين لا يحل إلا بوجود التأمين التجاري؟ أمر ثاني، نظام التقاعد نظام تأمين، لكن لما كانت الحكومات تدخل فيه صار نظاما تكافليا وهو تأمين. فلماذا لا يوجد تأمين صحي أو تأمين تجاري تتفق الحكومات مع التجار في كل قطاع بحسبه ويكون تكافليا وتنتهي المسألة؟ ويوجد الآن تأمين صحي وتأمين عام للحوادث السيارات، نظام تكافلي يوجد من أفقر دول العالم وهي السودان، يوجد. فكون أن هذا لا يكون هذا غير صحيح، والدليل على هذا نظام التقاعد موجود.
فالذين يتحدثون بضرورة التأمين التجاري نحن نصحح لهم المعلومة ونقول ضرورة وجود تأمين، لكن هذا التأمين لا يلزم أن يكون، لا بد أن يكون تجاريا. إذا ثبت هذا فإن أكثر علماء الإسلام حرموا التأمين التجاري، والسبب في هذا أنهم قالوا أن التأمين التجاري أن المؤمن يدفع مالا على أن يعطيه المؤمن عند وقوع الضرر نفس مبالغ الضرر. ولا شك أن هذا غرر، لأن المؤمن يدفع مثلا 1500 ريال على أنه يمكن أن يغطى ضرره ب1500 أو بأقل من 1500 أو بأكثر من 1500، وإما ألا يقع عليه ضرر البتة. وهذه الاحتمالات الأربع تدل على أن هذا العقد دخل بعقد المقامرة، إما الغنم المتوقع وإما الغرم المتحقق. ولهذا فإن شركات التأمين التجارية حينما تبرم عقودها على الأضرار التي يكون سببها بعد الله سبحانه وتعالى فعل الإنسان، فإنها إذا أبرمت العقود بينها وبين الأفراد فإن شركات التأمين الحين أقول لكم لا تكاد تخسر، لا تكاد تخسر. لماذا؟ لأن شركات التأمين تبني طريقة البوليصة على نظام اسمه النظام الاكتواري. والنظام الاكتواري سبحان الله نظام إحصائي، يقولون إن عدد الحوادث التي يصاب بها المجتمع السنة القادمة هي نفسها الحوادث التي يصاب بها المجتمع في السنة الماضية بنفس العدد والكيفية. فيضعون هذه الاحتمالات بناء على هذه المعطيات، كم عدد المجتمع وكم وقع الحوادث، كم نسبة الحوادث لهذا المجتمع، ثم يضيفون احتمال آخر زيادة حتى لو وقع إشكال ولا خطأ فإنها لا تزيد عن 10%، في 25 زائدا 10%. ثم يضعون ربحهم على العميل 15%، فكم نسبة؟ 45%. فيقسمون عدد المشتركين مع نسبة المخاطرة مع الربح، فيقولون نريد 1500 أو نريد 1000 ريال أو 900 ريال. ومن هنا الاختلاف في شركات التأمين في بوليصة التأمين سببه هو أن الشركة هذه عدد المشتركين أكثر، فكلما كان عدد المشتركين أكثر كلما كان البوليصة أقل، وكلما كان العدد أقل كانت البوليصة أكثر. لماذا؟ لأن المخاطرة في وجود الحوادث يستلزم إيش؟ دفع أموال لها. ولهذا الشركات التأمين الصغيرة الآن الموجودة في السوق السعودي الآن خسرت خسائر عندها كثيرة، والسبب لأن المشتركين عندها قليل. إذن هذه أكبر وأكثر إشكال وعلة. ثم إن الذين يقولون، ثم نسأل سؤال آخر فنقول هذا الذي أبرم الاتفاقية العقد على التأمين لا شك أن العقد لا بد له من محل، صح؟ المعقود عليه. فإذا أنا أبرمت عقد مع شركة التأمين وأعطيتها بوليصة تأمين سنوية 1500 مقابل ماذا؟ قالوا مقابل الأمان. قلنا الأمان قلبي. قالوا لا، نحن نعطيه ثقة بأن ندفع عنه. قلنا هذه الثقة هي نوع من الالتزام المجرد، والأصل في الالتزام المجرد أنه لا يجوز أن يأخذ الإنسان عليه عوضا. ولهذا أجمع الفقهاء الأربعة على أن أخذ الأجر على الضمان ممنوع، والضمان التزام
مجرد. فإذا دفع الضامن عن المضمون عنه فعاد على المضمون عنه بما دفع وزيادة صار قرضا جر نفعا. وإن لم يدفع شيئا وأخذ أجرة صار أخذ أجرة على التزام مجرد، وهذا لا يجوز. فكذلك نقول لشركة التأمين أنك إذا أخذت أجرا على التزام المجرد دون أن يقع على العميل ضرر فإن هذا يعد أكلا لأموال الناس بالباطل. ولقد أشار العلماء كابن عباس ومن جاء بعده على أن قول الله تعالى لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل، قال كل ما أخذ من مال على غير مقابل، هذا أكل أموال الناس بالباطل. فحينئذ فإن شركات التأمين حينما تأخذ بوليصة التأمين من العملاء فإن العميل أحيانا لا يقع فيه ضرر فيقع فيه من أكل أموال الناس بالباطل. وبعض العلماء أشار إلى أن فيه ربا الفضل والنسيئة، حيث أن العميل ربما يدفع 1500 ويأتيه أكثر من ذلك. لكن الذي يظهر لي والله أعلم أن ربا الفضل والنسيئة غير موجود، وإنما هو الغرر، لأن شركة التأمين لا تلتزم بدفع المبلغ، وإنما تلتزم إيش؟ بدفع الأضرار. فأحيانا تدفع لك سيارة، أحيانا تعطيك قطع غيار، وأحيانا تقول لك اذهب إلى الشركة الفلانية يصلحون السيارة، فلا يكون الالتزام بمبلغ. لكن إذا كان الالتزام بمبلغ فيكون فيه شبه من ربا الفضل والنسيئة. طيب، هذا التأمين التجاري أو التأمين التعاوني التي يقولونها. طيب، ما الفرق بين التعاوني الموجود في النظام السعودي والتأمين التجاري؟ هو أنه في النظام السعودي في نظام مراقبة شركات التأمين أنها بعد نهاية كل سنة مالية فإنها تدفع 10% للمؤمنين المؤمنين اللي هو الذي اشترك، لكن الواقع ما يدفعون لهم إلا نادرا، يقولون انهم عندنا غطي، لكن هذا هو الفرق في دفع 10%. طيب، التأمين التكافلي أو التأمين يسمونه بعض الشركات التأمين الإسلامي، وبعضهم يتهاون يسميه التأمين التعاوني، وأنا أقول لا ينبغي أن يسمى التأمين التعاوني، لأن التأمين التجاري سماه تأمينا تعاونيا. التأمين التكافلي صورته له صورتان: صورة عادية تأمين عادي تكافل عادي، والثاني تكافل منظم. التكافل العادي هو أن يجتمع مجموعة يكون همهم ومعاملتهم واحدة، ثم يدفعون قسطا من المال، فيوضع هذا القسط في حساب، فأي ضرر يقع على آحادهم فإنهم يتكاتفون ويتكافلون في تغطية هذا الضرر من أحد هؤلاء الشركاء. وهذا جائز ولا إشكال فيه. ويوجد هذا في بعض الشركات يسمونه إدارة المخاطر، تقتطع من العميل من موظفها مبلغ من المال ويوضع في حساب، وتزيد نفس المالك الشركة إضافة مال، وأي ضرر على هؤلاء يدفعون. وهذا يوجد لا بأس، يوجد في أولا في قبل يوجد في دلة البركة، يوجد في مصرف الراجحي، يوجد في كثير من الشركات هذا النظام، يسمونه نظام إدارة المخاطر، وهو أنه يقتطع من أحيانا تبرع من الشركة، وأحيانا يقتطع من الموظف مبلغ من المال، ثم هو يشترك في أي مستشفى، ومتى حصل ضرر تتصل إدارة المستشفى مع هذه الشركة في إدارة المخاطر وتغطي لها من ضمن هذا الصندوق. هذا يسمونه تأمين تكافلي عادي، وهذا لا بأس به، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: نعم الأشعريون كان إذا نفد فيهم الزاد أو قل طعام عيالهم في المدينة جمعوا ما كان عندهم في ثوب واحد
ثم اقتسموه بينهم في إناء واحد بالسوية فهم مني وأنا منهم. ويعبر عنها الفقهاء بالنهد، نون مكسورة وهاء ودال. فقد أشار إليها الإمام البخاري في صحيحه. فإنه من المعلوم أن بعض الناس يدفع شيئا وقد يحصل على مثله أو قد لا يحصل على مثله. القسم الثاني التأمين التكافلي المنظم. هذا التأمين التكافلي المنظم صورته أن تقوم شركة بتأسيس، أن يقوم مؤسسين ببناء شركة تعمل عمل شركات التأمين، لكن بطريقة مباحة، حيث أن هذه الشركة تقوم بالاشتراك، اشتراك العملاء الراغبين في التأمين معها بمبلغ معين يسمى بوليصة تأمين. نفترض أن بوليصة التأمين 1000 ريال، فتأخذ مبلغا مقطوعا من كل مؤمن عليه وكل مشترك. هذا المبلغ المقطوع يسمونه مبالغ أجرة إدارية. فنفترض أن هذه الأجرة من 1000 يأخذون 20 أو 200 ريال، كم بقي؟ 800. ثم يوضع هذا المبلغ بعد اقتطاع نسبة الإدارة التي استحقت هذه الشركة، فيوضع في حساب اسمه حساب المؤمنين. واضح؟ هذا الحساب يستجمع من المشتركين 800 يوضع في هذا الحساب. ثم تقوم الشركة بالمضاربة واستثمار هذا المال على أنها لها نسبة مقطوعة بسبب استثمارها. كم النسبة؟ 40%، والباقي يعود على المؤمن الذي يعود على الصندوق. ومتى حصل ضرر على المشتركين فإن الشركة متعهدة بإدارة هذا المال وإعطاء الشركات التي اشترك فيها أو دخل فيها أحدهم المؤمنين بالضرر فيدفع لها. فإن كان حوادث دفعت لهم من هذا الصندوق، وإن كان مرض دفعت للمستشفيات هذا من هذا الصندوق. إذا ما فائدة هذه الشركة؟ فائدتان: المقطوع الإداري، النسبة الاقتطاع من البوليصة على أنها أجرة إدارية، والثاني نسبة الربح في المضاربة في إدارة هذا الصندوق. طيب، ما الفرق بين الشركة التكافلية وشركة التأمين؟ الفرق كبير. واحد، أن شركة التأمين التجاري ما تأخذه من العملاء في بوليصة التأمين تعتبره ملكا تاما لها تتصرف فيه تصرف الملاك. أما الشركة التكافلية فإنها تعتبر المال الذي تقبضه من الشركاء ومن العملاء تعتبره ملكا لمن؟ للشركاء أنفسهم، ما عدا نسبة الاقتطاع الذي تأخذه لإدارتها. الثاني، أن ما تقتطعه أو تأخذه شركة التأمين من بوليصة التأمين يعد ربحا لها تام، وما تدفعه
للمتضررين يعد إيش؟ مصاريف وربما خسائر. أما الشركات التكافلية فإنما تأخذه فإنه لا يعد ملكا ولا ربحا إلا بمقدار ما تأخذ من إدارة، وما تدفعه فإنما تدفعه وكالة عن أحد المتضررين في هذا. هذا هو الفرق، والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم. ولهذا فإن التأمين التكافلي جائز، ويوجد في النظام السعودي شركات تتعامل بالنظام التكافلي، وهي لكن أنا أذكر أسماءها، هي من حيث النظام جائز، أما من حيث الممارسة فإنها ضعيفة، ليست تقارن بشركات التأمين الكبرى. نظام سوليدرتي، شركة سوليدرتي وهي خسرانة الآن، إلا موجودة سوق المال، موجودة سوليدرتي خسرانة، عليها علم سوق المال. وكذلك نظام شركة تكافل الراجحي. وفي شركة ثالثة خسرت الآن، طلعت يمكن بالسوق، وقاية. هذه التي تعاملت بهذا النظام اللي ذكرته. في شركات أخرى قد يكون نظامها أفضل من التأمين التجاري، لكن ليست بأفضل من النظام التكافل الذي ذكرته، وهي كثيرة: أهلي تكافل، إنما تكافل، ساب تكافل، ملاذ. فكل ما فيه من نظام السوق، هيئة السوق، ما فيه نظام الأسواق المالية السعودية تكافل، ما عدا الشركة الراجحي والسوليدرتي وقاية فإنها جائزة. فإذا اضطر الإنسان إلى إيجاد شركات أخرى فيدخل في هذه الشركات الثانية تكافل. والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم. لعلنا الوقت يا أخوان لا يسعفنا، ونجيب على الأسئلة في هذا. أنا مضطر أني أذهب الساعة 5 لأن إقلاع الطائرة 6:15 تقريبا، فنستمع للأسئلة ونجيب على الأسئلة. يقول: هل في التأمين التعاوني زكاة إذا حال عليه الحول؟ هذا سؤال جيد. التأمين التكافلي لما كان يعود عليهم فالأصل أن فيه زكاة، لكنه ما يبقى شيء، لا يبقى شيء، فلا يزكي إلا إذا قبض جزءا منه، وما لم يقبض فليس فيه زكاة، والله أعلم. وأما التأمين التجاري فإنه ليس ملكك الآن، خرج من ملكك. يقول: أنا أحول مبلغ من المال إلى السودان، أعطيه أعطيه لأحد التجار هنا، وأخي بالسودان يعطي الأهل المبلغ المحول، وأخيه بالسودان يعطي الأهل المبلغ المحول بالعملة السودانية، ما حكم هذه المعاملة؟ هذه المعاملة يا أخوان كثيرة، وأرى أن هذه المعاملة إن كان فيها بربح فلا يجوز، إن كان بربح فلا يجوز. طيب ماذا يصنع؟ اللي يصير يا أخوان إنك تعطيه مثلا ريالات. أنا أعطي هذا الشخص الموجود في السعودية 1000 ريال، على أن يعطيه في السودان مبلغ زائد على قيمة 1000 وقت التعاقد ووقت التقابض. وهذا ما حكمه؟ لا يجوز. وضح الآن؟ لأنه أنا حينما أعطيك 1000 أنت تسدد، أقرضتك 1000 الآن، ما أعطيت أنت ما يقابلها، لكن سوف تسدد في السودان عملة السودان. ما هي عملة السودان؟ جنيه؟ جنيه، تعطيه جنيه أكثر من قيمة 1000. طيب ما الحل؟ الحل مثل طريقة البنوك،
إذا تريد الحل أن تذهب عن طريق البنك، أو أن يأتي هذا الشخص تقول له أعطني 1000، يقول لك تعال أعطني 1000 وأنا أعطيك عملة السودان الآن في الرياض أو في أبها. عملة السودان كم؟ عملة الجنيه كم قيمتها بربح؟ يعني اللي بتدفعه هنا ادفعه الآن بربح. فيقبض هذا السوداني الآن المبلغ الجنيه، ثم يوكلك بتحويله مثل ما تفعل البنوك. أنا الآن إذا جئت إلى بنك أريد تحويل مبلغ لأحد أقاربي في أمريكا مثلا، فأدفع له 5,000 أو 10,000 ريال، البنك شو يسوي؟ يقول ماذا تحولها أمريكا بالدولار؟ يقول نعم. يقول تتم عملية الصرف بينه وبينك، يسمونه قيد مصرفي. 10,000 ريال تساوي 3,075 بالدولار. خلاص نعم، خذ سند، تم العمل وقيد مصرفي، لأن القيد المصرفي يعتبر قبض في البنوك، كما أفتى المجمع الفقهي لرابطة العالم الإسلامي برئاسة شيخنا عبد العزيز بن باز. ثم بعد ذلك البنك يتوكل عن العميل في نقل هذا 3,750 إلى أمريكا. فصار في كم عملية؟ عملية صرف ووكالة. أما الذين يطلبون الآن هؤلاء فإنهم يعطونهم بالريال ولا يعطونهم مقابل، لكن يلتزم في السودان أن يدفع بمقابلها، وهذا صار صرف، والصرف فيه أجل، والأجل لا يجوز، لقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أبي سعيد عند مسلم: لا تبيع الذهب بالفضة إلا ها وها، ولا تبيع منها غائبا بناجز. شيخنا محمد بن عثيمين جوز لبعض الذين ليس لديهم بنوك مثل بعض قرى في أثيوبيا، وقال إن هذا مضطرون، الناس يضطرون إلى هذا، فخفف فيه. لكن السودان فيه بنوك فيما نعلم ونعرف. طيب، هذا سائل يقول: حكم تسديد شركة الجاسري للتمويل من بنك الراجحي، وهي شركة تقوم بتسديد التمويل الأول بشرط أن يأخذ العميل تمويلا جديدا من الراجحي ثم يعيد المبلغ الذي دفعته الشركة لهم، مع العلم أن هذه الشركة تأخذ نسبة على هذه العملية، وقد أفتت الهيئة الشرعية في شركة الراجحي بجواز ذلك. نعم، وأنا الذي أفتيت بعد، وأنا من الذين أفتيت بالجواز. أصور لكم المعاملة يا أخوان، هذه المعاملة عشان تعرفون ما الفرق بين هذه المعاملة وما تجريها البنوك. العميل إذا أخذ تمويل من مصرف الراجحي ثم بعد ذلك يتعثر عن السداد وراتبه ماشي، يقول له المصرف: ادفع لي المبلغ. يقول: ما عندي شيء، أعطني تمويلا لأسدد لك، وأعطني مبلغ جديد يبقى عندي. فإذا كان حل عليه 100,000 يقول: أعطني 200,000، أعطيك 100 وأبقى معي 100 أخرى. كل البنوك السعودية بما فيها بنك البلاد والإنماء يجوز هذه العملية، أن البنك يعطيه تمويلا ثاني إضافي ولو كان على العميل تمويل. نحن في مصرف الراجحي نمنع هذه الصورة، ونرى أن العميل المتعثر الذي يعجز عن سداد الدين وليس لديه رهونات وليس من الشركات التي لديها ضمانات، فإننا نعد ذلك معسرا، ونجري عليه قول ابن تيمية رحمه الله أنه لا يجوز إعطاءه تمويلا آخر ليسدد الدين الثاني، لأن هذا كأنه إما أن تقضي وإما أن ترضي، وهذا نرى أنه قول الأئمة الأربعة ولا يجوز. طيب، العلماء رحمهم الله يقولون كما أشار إلى ذلك فقهاء الحنابلة، يقولون: إذا كان الدائن يطالب المدين وقال المدين: أذهب إلى فلان يعطيني سلعة وأبيعها وأعطيك إياها
ثم إذا سددت تعطيني تمويلا. واضح؟ فهذه نجوزها. فما الطريقة؟ الطريقة أننا قلنا للمصرف لا يجوز أن تعطيه تمويل. المصرف وده يعطي تمويل مثل البنوك الثانية، لكن نحن نرفض. فقلنا أوجد طرفا ثالثا ذمته مستقلة عن ذمة المصرف، يعطي العميل تمويلا معتادا بربح معتاد، وهي الجاسرية. فيأتي البنك للجاسرية ويقول لدي العميل محمد يريد تمويل ب100,000 ريال، فتأتي الجاسرية فتعطي محمد تمويل ب100,000 ريال بعقد تمام لمدة 3 أشهر. محمد بعد أن يأخذ هذا التمويل ويسدد، انتبه معي، يمكن من مبلغ التمويل يومي عمل. يعني لو أن محمد أعطاه الجاسرية هرب من الراجحي، قعد فيها الراجحي والجاسرية، إذن فيه مخاطرة ولا ما فيه مخاطرة؟ فيه مخاطرة. المصرف حينما يمكن العميل يمكنه من السلعة، إن شاء باعها وإن شاء لم يبيعها، فيقع في ورطة المصرف والشركة الجاسرية خلاص دخلت في ورط. لكن إذا باع العميل السلعة فإن البنك يحتفظ بهذا المبلغ ويسدد دينه. لا، يسمى الناقص. يعني نحن نقول للمصرف الآن حساب العميل بالناقص، صح؟ إذا أجريت عملية طرف ثالث فإنه لا يجوز لك أن تجري عليه بالحساب الناقص، بل أوجد له حسابا آخر حتى يتمكن العميل من التصرف. فإذا وجد تمويل حسابا آخر وجاء الجسري وأعطى العميل تمويلا، والعميل بالخيار إما أن يبيع الأسهم وإما أن لا يبيعها، فإن باعها فالبنك يحتفظ بهذا المبلغ 100,000 ويقوم بتسديد دينه، فتبرأ ذمة العميل منين؟ من المصرف، وتكون ذمته مشغولة مع من؟ مع الجاسرية. وحينئذ إن شاء يأخذ تمويل من الراجحي ليسدد الجاسرية، أو يأخذ تمويل من البلاد ليسدد الجاسرية، أو غيره، هو بالخيار. هذه هي صورة العملية. ما رأيكم؟ الآن لو محمد يطلبني 100,000 وقلت له محمد أنا ما عندي، أعطني تمويل، قال لا، يقولون ما يجوز. يقول لي محمد روح للشيخ، اللي شيخ الاسم غيثان، روح الغيثان يعطيك تمويل. يكلم محمد غيثان، أعطى عبد الله تمويل، أعطاني غيثان تمويل وبعت وسددت لك محمد. جاء محمد يقول عبد الله تبي أعطيك تمويل تسدد غيثان؟ ما عندي مانع. هذه نفس الطريقة، فهذه لا بأس بها والله أعلم. طيب، يقول اشتريت سيارة بتمويل من الراجح، وعندما ذهبت للمعرض واستلمت أوراق السيارة بدأت في عرضها على أكثر من معرض، فوجدت أقل خسارة هو بيعه على نفس المعرض، فبعت عليهم بنقص 1000 ريال لأن أفضل قيمة في السوق بالكاش. هذه الطريقة التي يقوم الإخوة بشراء، يعني الآن البنوك موجودة في بعض المعارض الكبار، فالمعرض يبيع على المصرف، المصرف يبيع على العميل. العميل ما المشكلة؟ هناك نحن نقول يوجد، ما ندري أي بنك يتعامل، لكن يوجد مصرف الراجحي يحتاط كثيرا من هؤلاء المتلاعبين، لكن يوجد هؤلاء شريطية عند الباب، مجرد أن يطلع العميل اللي شاري السيارة على طول يأتونه، يقول فلان تبيعه، هو كم شارية؟ ب100، تبيعه ب120، تبيعه ب90، تبيعه ب95، تبيعه ب95، هو يظن أنه ما تباع له ب95، وهم متفقون مع صاحب المعرض أن إذا جبت لك فلان ترى لي السيارة وأنت تدفع. وضح؟ فيروح لصاحب المعرض يقول المعرض أبشري منك ب99، ربحه كم؟ يعطيه 99، يستطيع يبيعه ب95، ربحه كم؟ 5000، يتقاسمونه هو شريطية.
صاحب المعرض مع الشريطية. هذه المشكلة. فنحن نقول للعميل إذا اشتريت سيارة وتريد أن تتورق فاذهب إلى معارض أخرى، قل لدي سيارة بكيت وكيت. في الغالب أن صاحب المعرض الذي باع السيارة على المصرف الراجحي في الغالب ينظر حساباته يقول إبقاؤها في عندي أفضل ويزايد عليها، فحينئذ لا بأس. أما أن يبيع مباشرة العميل على المعرض فإن ابن تيمية يرى أن هذه من الحيلة الثلاثية فتمنع، والله أعلم. يقول يوجد لدى بعض البنوك بطاقة مرابحة تعطي العميل 4 رواتب بعد تورقه ونسبة الربح فيها 1%، ومدة تسديدها 12 سنة، والقسط الشهري 400 ريال، ويمكن تسديدها متى أراد العميل. والله الظاهر هذه هي التي ذكرنا أنها من تيسير. رجل يبيع معدات ولكن لا يتوفر معه من قيمتها شيء يصرفه مباشرة، أقصد الأقساط التي يأخذها من العملاء، هل عليه زكاة؟ لا، ما عليه زكاة. إذا كان يسدد يأكلها ما عليه شيء. يقول أعطيت مالا للمسجد من جماعة المسجد فصرفته، أعطيت مالا للمسجد من جماعة المسجد فصرفته، ولما جاء الراتب صرفته للمسجد، فما حكم ذلك؟ هذا لا يجوز. لا يجوز للإنسان أن يأخذ مالا قد اؤتمن عليه أن يدفعه لفلان فيصرفه له، إلا إذا كان ما عنده الآن ما يقابله. أما إذا لم يكن عنده الآن ما يقابله فلا يجوز له أن يصرفه ولو كان الراتب بينزل بعد 10 أيام. نعم، حتى يأذن صاحب المال. أي نعم، إذا أذن صاحب المال هذا ماله، لكن إذا لم يأذن لا يجوز. أما إذا كان عنده ما يقابله لا حرج أن يأخذ مال صاحبه أو ماله. لكن ما المشكلة؟ أحيانا شخص يقول لك هذه 10,000 ريال أعطها الفقير وهو الآن محاجة 10,000 ريال، ولو نزل راتبه ب20,000 يستطيع يسدد، يقول أباخذها، لا نزل راتب يسدد، يقول ما يجوز. هب أنك مت الآن توقف راتبك وصار نظام تقاعد وصارت حال كما يقول العوام حال ومحتوى. يقول لدينا حساب في بنك من البنوك فيه مبلغ ما فهمت، فيه مبلغ طائل يعني مبلغ كبير يمكن، ويعطينا البنك نقاط استطيع صرفها في بعض الأسواق وأشتري بها سلعا مختلفة، فهل هذه النقاط تعتبر من الفوائد؟ إذا كانت هذه النقاط بسبب بطاقات الائتمانية، يعني تسحب من بطاقة ويعطيك المصرف نقاط، هذا تعهد من المصرف وأجر. أما نقاط لأجل الحساب الجاري هذا هو الربا، والله المستعان. يقول ما حكم التمويل في الراجحي الذي يسمى الجسر؟ الجسر هذا قديم بارك الله فيك، الحين ما صار الجسر، صار الجاسرية. الجسر هذا كان قبل سنة بالضبط وتوقف بسبب من نظام مؤسسة النقد. يقول أحسن الله إليكم، في إيجار السيارات مع الوعد بالتمليك إذا مرت على المستأجر مدة، إذا أتت على المستأجر مدة بحيث يدفع أقساطا شهرية، ثم إذا لم يرد المستأجر يتملك السيارة فإن البنك يقوم بحساب آخر للكيلوات ويضربها بقيمة إيجار يومية تختلف عن العقد السابق، بحيث يكون المبلغ المطالب به المستأجر أكثر من المبلغ الذي يدفعه الأقساط الشهرية، فما حكم؟ هذه جائزة، هذه الصورة جائزة، غير الصورة التي سألني شخص يقول يدفعون، يقول ادفع مبالغ أخرى. هذه جائزة لأنه إنما أعطاك مبلغا من المال لأجل أنك تتملك بعد ذلك، فإذا لم تتملك فيقول أنا أجرتك أصلا بسعر معين، فهذا لا بأس، والله أعلم. لعلنا في هذا نكون قد انتهينا، ونسأل الله أن يرزقنا وإياكم الفقه في الدين. وحقيقة أشكر لكم حسن حضوركم وإنصاتكم واستماعكم، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا وإياكم الفقه في الدين، وأن يمنحنا وإياكم رضاه والعمل بسنة نبينا صلى الله عليه وسلم والتقوى، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.